نتمنى هاد الوقت اللي توقفنا عليه من الشرح ديال الدرس حتى اللعبة أنكم تكونوا جاوبتوا أو درتوا محاولة على الأقل مع هاد النشاط أو التطبيق. شنو قال لينا في هاد التطبيق؟ قراو مجموعين. قال لينا باستعمالك للصيغ نصف منشورة اكتب معادلة التفاعل في الحالتين مع إعطاء أسماء المتفاعلات والنواتج. دونك عندي في الحالة الأولى شكون اللي غيتفاعل حمض البروبانويك مع الإيطانول. هذا عبارة عن حمض كربوكسيلي وهذا عبارة عن كحول، ياك؟ دونك حنا شنو كان عندنا؟ كان عندنا التفاعل ديال حمض كربوكسيلي مع كحول كيعطينا استر زائد الماء. شنو كيجرى؟ كتكسر لينا هاد الرابطه اللي كاينه هنا، كتكسر لنا هاد الرابطه هنا، كترتبط مع او اش ياك اللي عند الكحول، وكتمشي كتعطيني الماء، والاخر عند ار جوج كتجي هنا باش تعطيني استر. هادشي اللي عندي في الحاله الاولى. في الحاله الثانيه هنا قال لنا تفاعل الأستر الذي يؤدي إلى تكوين أو لتكون ميثانوات. هنا في الحالة الأولى أعطاني المتفاعلات جوج، وغنحدد شنو هما النواتج. في الحالة الثانية أعطاني تفاعل أستر أيضا، ولكن شنو غادي يكون عندي فيه؟ أعطاني هذا هو الناتج، وقال لي لقى شكون هما المتفاعلين. الماء راه باين. حنا غادي نمشيو للأول. شنو قال لنا؟ قال لنا البروبانول، البروبانول با عفوا حمض بروبانويك، حمض بروبانويك. دونك الحمض شنو عنده الصيغة؟ عنده سي او اش. دونك هذه هي المجموعة المميزة ديال الحمض الكربوكسيلي. دونك مادام انه بروبانويك ياك، شكون اللي غيكون عندي ثلاثة ديال الذرات ديال الكربون. عندي السي ثم السي، كنبدا الترقيم من هنا، واحد جوج ثلاثة. دونك هادي عندها 4 ديال الروابط، جوج روابط، رابطة ما نضيف لها والو. هادي غيكون عندها اش جوج، وهادي غيكون عندها اش ثلاثة. دونك هذا يكون حمض البروبانويك. مع من غادي يتفاعل لي يا سيدي مع الإيطانول عبارة عن كحول. هاد الإيطانول ياك اشنو غادي يكون عنده؟ غادي يكون عنده سيدي جوج ديال الكربون، يعني غتكون عنده السي ثم السي ثم او اش. دونك هذه هي المجموعة المميزة ديال كحولات. دونك هذا غتكون عندي هنا اش اثنان ثم هنا اش ثلاثة. هاد الكتابة يمكن لي نكتب على هاد الشكل، او اش ثم سي اش اثنان سي اش ثلاثة. بحال اللي هادي شديتها وقلبتها هكا، هادي شديتها وقلبتها هكا. اما نكتب هاد الكتابة ولا نكتب هاد الكتابة. اشنو غادي تعطيني؟ غادي تعطيني جوج ديال الاسهم، ياك؟ تفاعل ديال الأسطرة، يعني غيتكون عندي استر زائد الماء. دونك حنا في التفاعل ديال الأسطرة اشنو كيجرى لينا؟ كناخدو هاد او اش اللي كاينه عندي هنا، انا غادي نحاول نوظفها بستيلو اخر يعني بالاسود. كنحيدو هذا هنا ياك، وكنحيدو هاد او اش. اما نوظف هادي ولا نوظف هادي. انا من الافضل غنوظف هادي، وانا غنقول لكم علاش. حيت باش تجيني ساهله نشدها ونديرها هنا. دونك غنحيد هذا من هنا ونحيد هذا من هنا. اش غيعطيني الماء. يعطيني هنا هو اش اثنان او، يعطيني هنا الماء. وهذه غنشدها كما هي. هذه اللي بقات عندي هنا، هادشي اللي بقى عندي هنا غنشدو نحطو هنا، وغنلصق فيه هاد لابارتي، نجيبها نلصقها هنا باش يعطيني الاستار. دونك غيولي عندي هو سي اش 3 سي اش 2 سي او ثم عندي هنا او. هادي شديتها وحطيتها هنا، وغنجي نلصق فيها هادي اللي غتولي عندي هي هنا، هي سي اش 2 سي اش 3. دونك هذا عندي الاسم ديالو معطي هو حمض البروبانويك، وهذا معطيني هو شكون هو الايطانول. ها هو عاطيني الايطانول هنا. دونك اشنو بقى من عندي؟ قال لي سمي هذا وسمي هذا. دونك هذا هو الماء، الاسم ديالو هو الماء. وهذا اشنو غادي نسميه؟ هو بروبانوات. دونك بروبانوات. علاش؟ حيت عندي هنا رقم واحد، هنا اثنان ثم ثلاثة. وشنو عندي هنا؟ عندي فقط اثنان. دونك عندي جوج كربونات، الكربون رقم واحد، الكربون رقم اثنان. دونك هنا بروبانوات، الاستير كنبدا بروبان الاسم ديال الالكان وكنضيف له وات زائد هادشي اللي كاين عندي هنا غيولي عندي عباره عن الايتيل. بروبانوات الايتيل. انا جاوبت على الحاله الاولى. الحاله الثانيه عطاني هنا ميثانوات ياك جوج ميثيل بوتيل، يعني خاصني نحدد هذا اللي هنا هو اللي عطاني ياك. عطاني هكا وعطاني شكون؟
عطاني هذا اللي كاين هنا. شنو عطاني؟ عطاني ميطانوات. دونك الميطان عندي الصيغه ديالته هي هذه، دونك فقط هذه هي ميطان. عندي هنا او وهنا او، دونك ميطانوات. هذا هو الميطانوات، هذا هو الميطانوات ياك. وجا عندي هنا قال لي البوتيل، البوتيل. دونك هنا عندي البوتيل. دونك البوتيل شحال عنده من كربون؟ شحال عنده من كربون؟ عنده 4. دونك ها 1 ها 2 ها 3 ها 4. نحاول نوقف هنا الفيديو باش تبان لكم الصورة مزيان، باش تبان الصورة واضحة. وي دونك عندي الصيغة ديال الميطانوات هو هذا، وغنجي ندير الترقيم. هذا رقم 1، هذا رقم 2، هذا رقم 3، وهذا رقم 4. غنجي عند 2، عند رقم 2 هنا ياك، وغنضيف سي اش 3 باش يولي عندي هذا جذر الكيلي. علاش؟ حيت قال لي هنا هو 2 ميتيل، وهذا هو البوتيل ميطانوات ياك. وهنا شنو عندي؟ عندي 2 ميتيل البوتيل. دونك عاد نكمل هاد اشات. هذا غتكون عنده اش 2، هذا اش وحده، هذا اش 2، وهذا اش 3، زائد ماذا؟ زائد اش 2 او. عندي هذا ها هو. عطاني قبيله عطاني المتفاعلات وقال لي لقى النواتج. دابا عاطيني النواتج. علاش قال لي هنا التفاعل اسرع؟ حيت عندي الماء مع النواتج. دونك خاصني نحدد اشنا هما المتفاعلات اللي كانوا عندي هنا، نحدد اشنا هما المتفاعلات اللي كانوا عندنا. دونك عاوتاني اشنو غادي نجي ندير؟ غادي نجي لهذا ياك، هذا عباره عن حمض. انا غادي نستعمل هنا ستيلو اخر. دونك عندي الرابطه غتكسر من هنا، الرابطه غادي تكسر من هنا، وغنشد اش غنضيفها هنا. وهاد او اش اللي غتبقى عندي بحال هادي كاين فيها اش وكاين فيها او اش ياك، باش تعطيني اش دوزو. هاد اش غتجي تلصق هنا، وهاد او اش غادي تولي عندي هنا. شنو غيولي عندي؟ غيولي عندي هو اش ياك، غيولي عندي هو اش ثم سي او وهنا او اش زائد هذا شديت اش جبتها لصقتها هنا، وهنا غتولي عندي او اش زائد او اش او اش، ونشد هذه كامله ونعاود نحطها هنا. دونك عندي هنا هي سي اش 2 سي اش 3 زيد ثم سي اش، عفوا هنا سي اش 2، هنا فقط سي اش، هنا سي اش 2 ثم سي اش 3 ثم سي اش 3. هنا عندي فقط اش ثم سي اش 3. هذه نعاود نتاكد منها، سي اش 3 اللي كاينه هنا هي هذه، سي اش 2 هي هذه، سي اش هي هذه، سي اش 2 هي هذه. في من شاده ليا في هاد او اش اللي ديال الماء. دونك هنا غادي نجي ندير التسميه. عندي كربون 1، دونك هذا عبارة عن حمض الميثانويك، عبارة عن حمض الميثانويك. الآن غنعطي التسمية ديال هاد الكحول، هاد الكحول ياك غنعطي التسمية ديالته، ولكن خاصني نرقم أطول سلسلة كربونية مع إعطاء هاد او اش أصغر رقم ممكن. دونك عندي هنا ياك رقم 1 ثم 2 ثم 3 ثم 4. فرقم 2 فرقم 2 شاد واحد الجذر اركيلي، يعني غندير 2 ميتيل 2 ميتيل ثم شكون اللي عنده 4 ذرات كربون؟ هو البوتان. دونك بوتان. فين شاد هاد او اش مجموعة المميزة ديال الكحولات؟ في رقم 1. غندير هنا 1 1 اول 1 او. نمشيو للنشاط رقم 2. نشاط رقم 2 شنو عندنا فيه؟ عبارة عن تفاعل. دوك هادو اللي كاين هنا هي الصيغ نصف منشورة، هادو هما الصيغ نصف منشورة، هي عبارة عن صيغ نصف منشورة. الآن في السؤال رقم أو نشاط رقم 2 قلنا باستعمالك أيضا صيغ نصف منشورة أكتب معادلة تفاعل المقرونة بتفاعل الحل ماء، تفاعل الحل ماء. يعني هادشي اللي كان عندي هنا في المتفاعلات كيولى في النواتج، والنواتج يولوا عندي متفاعلات، العكس ديال الاسطاره. فهمتي؟ دونك ديال من ايطانوات الميثيل مع اعطاء الاسماء، مع اعطاء الاسماء. دونك هذه سهله. عندنا ايطانوات الميثيل، ايطانوات الميثيل، عندنا ايطانوات الميثيل. دونك عندي هي سي ثم سي، هنا عندي او وعندي هنا او ثم سي اش 3. وعاد نكمل هادو. هادي غتبقى عندي هنا سي اش 3. ايطانوات رقم 1 رقم 2 ايطان، يعني مادام انه استير كنضيفو وات. ايطانوات ماذا؟ الميثيل،
الميثيل، إيثانوات الميثيل. دائما كيكون عندي الإستر مع الماء، دونك وغادي نكتب هاك. كاين اللي غيتسائل غيقول لي استاذ علاش كنديرو جوج الاسهم؟ جوج الاسهم بكل بساطه لانه تفاعل محدود. شنو غادي يحدث ليا في هذا التفاعل ديال الحل ماء؟ التفاعل ديال الحل ماء غتكسر ليا هاد الرابطه من هنا، هاد الرابطه غادي تكسر ليا من هنا، وهاد الجزيئه ديال الماء غتفرق اش بوحدها و او اش بوحدها. اش غتجي تلصق هنا و او اش غادي تجي تلصق عندي هنا. شنو غيولي عندي هاد الكتابه؟ غتولي عندي هي سي اش 3 ثم السي او، وعندي هنا او شنو قلنا غتلصق فيها؟ غتلصق فيها اش اللي غتجي من عند هذا، غتولي عندي هي او اش زائد ماذا؟ زائد سي اش 3، سي اش 3 مع من لاصقه مع او اش اللي غتلقى منها او اش. هاد الكتابه يمكن لي نكتبها على هاد الشكل سي اش 3 ثم او اش. نكتبها كيف ما بغيت، اما نكتبها هكا ولا نكتبها هكا، وحده فيها صافي. الان قال لي ما اعطاء الاسماء، دونك غنعطي الاسماء. دونك هذا عباره عن حمض، ياك حمض، واللي عنده جوج كربون، جوج ديال الكربون، هو الايثانويك، الايثانويك. ثم هذا عبارة عن كحول اللي هو الميثانول، عبارة عن حمض ديال من ديال الميثانول. الآن غادي نمشيو عند نشاط رقم آخر، نشاط آخر ياك، وغادي نحاولوا نجاوبوا على ماذا؟ على هذا النشاط اللي عاطينا فيه المعطيات التالية. قال لنا لتصنيع إستر ياك. الإستر كيتكتب عندنا هكا كما كتلاحظوا هنا، إستر هذاك الشيء علاش رمز له بالحرف أ. تتفاعل كمية المادة N1 من الحمض الإيثانويك مع كمية المادة هذا وكمية المادة N2 ديال بروبان 1 أو. عند التوازن أو نيكيليبر تحتوي المجموعة ذات الحجم V على N1 من الحمض و N2 من الكحول، N2 من الكحول، وهاد الاستر ها هي كمية المادة ديالته، والماء ها هي كمية المادة ديالو. شنو قال لي هنا؟ قال لي بكل بساطة اكتب معادلة هذا التفاعل وسمي الاستر الناتج. دونك الكحول والحمض عاطينا الاسماء ديالهم، يعني قال يعطي الاسم ديال الاستر اللي قمنا بتصنيعه، ثم غادي نقوموا بحساب ثابتة التوازن المقرونة بهذا التفاعل. نمشيو على بركة الله. فين غادي نمشيو؟ غادي نمشيو باش نجاوبوا على حمض الايثانويك. دونك حمض الايثانويك ياك هو هذا بحال هذا حمض الايثانويك. شنو عندي فيه؟ عندي فيه سي اش 3 ثم سي ثم هنا او وهنا او اش. دونك هذا هو حمض الايثانويك. مع من غادي يتفاعل ليا؟ غادي يتفاعل ليا مع البروبان. عندي السي ياك ثم السي ثم السي، ثلاثة ديال الكربونات ياك. وفي رقم واحد اشنو شاد عندي فيه او اش. دونك عندي هنا او اش. انا غير تزاحمت هنا، يعني مبقاش عندي المساحه فين نكتبها هنا، من الافضل نكتبها هنا. دونك غتبقى عندي هذه هي السي اش 2 هنا، السي اش 2 ثم السي اش 3. اولا نكتبها عاوتاني على هذا الشكل، هي او اش سي اش 2 سي اش 2 ثم السي اش 3 هكا. اما نكتب على هذا الشكل او نكتب على هذا الشكل، هاد اش او اش تكون هنا. دونك هذا عبارة عن ماذا؟ عبارة عن بروبان واحد أول، بروبان واحد أول. وهذا عبارة عن حمض الإيثانويك، اشنو غيعطيني في التفاعل ديال الأستارة؟ جوج ديال الأسهم، التفاعل ديال الأستارة ياك. غادي تكسر ليا الرابطة فين؟ غتكسر ليا من هنا، الرابطة، وغادي يجي هاد ناخذ وحده من هادو باش مبقاش نميز، مبقاش مقربق. نحيد هادي ناخذ، غادي تشد عندي هاد الجذر هذا غيلصق عندي هنا، وهاد اش غتروغروب مع هادي وغتعطيني الماء. دونك انا نعاود نكتب هادي هو الاستر هذا، وغنضيف له هادشي يلصق في او. هاد اش مع اش غتعطيني اش دوزو. دونك تولي عندي هي سي اش 3 ياك ثم السي هنا او ثم هنا او. انا كتبت هادي وغنجي نلصق فيها هادي، هي سي اش 2 ثم سي اش 3 زائد ماذا؟ زائد اش 2 او. هذا عبارة عن ماء. دونك هذا هو الاستر. ها هي الصيغة ديالته ياك. وقال لي قم بتسميته، غادي نسميو هاد الاستر. دونك الاستر شنو غادي نسميوه؟ شنو هو الاسم اللي غادي يكون عنده؟ غيكون عنده هو هذا مع اضافة وات، يعني ايثانوات. ماذا؟ البروبيل
بروبيل. علاش قلت البروبيل؟ حيت عندي 3 ديال الكربون. الان غادي نجيو وغادي نحسبوا ماذا؟ غنحسبوا القيمه ديال ديال ثابته التوازن، قيمه ثابته التوازن ياك في ديال هذا التفاعل اللي هي ك اللي كتساوي كي ار اون ليكيليبر. الا تذكرتوا ها شنو كتبت عندي في الدرس ديالنا، شنو كتبت في الدرس ديالنا كيفاش كنحسبوها؟ ها هي باقا عندي الصيغه، يعني الايستر ياك التركيز ديال الايستر في التركيز ديال الماء مقسوم على ديال الكحول فوا ديال الحمض. حنا غادي نرجعوا وغادي نشوفوا كل وحده باش رمزنا ليها. هذه باش رمزنا ليها يعني عندي ان واحد عفوا، ان واحد هي ديال من؟ هي ديال الحمض. وعندي ان جوج هي ديال الكحول، وان ثلاثة وان أربعة كل وحده ديال من الاستر والماء. انا غادي نشوف هنا هايا ياك عندي هذه ديال من؟ عندها ان واحد، عندها ان واحد. دونك عندي هذه هي كمية المادة عندها ان واحد، هذه عندها كمية المادة ان جوج، وهذا عندها كمية المادة ان ثلاثة، وهذه عندها كمية المادة ان أربعة. هاي الآن غادي نجي وغادي نكتب هنا أيضا ك ماذا تساوي اللي هي كي ار. دونك عندي ك كتساوي لي التركيز ديال الإستر اون إكيليبر في التركيز ديال الماء مقسوم على التركيز ديال الحمض اون إكيليبر، هنا عفوا اون إكيليبر، مضروب في التركيز ديال من؟ ديال الكحول في حالة التوازن. شنو كنعرفو حنا؟ شنو هي العلاقة بين كمية المادة والتركيز؟ دونك الإستر عنده كمية المادة ديالته هي ان ثلاثة ياك، دونك غتولي عندي أنا عندي هنا التركيز، دونك هو اش؟ هو ان ثلاثة اون إكيليبر مقسومة على في، يعني التركيز ديال هاد الإستر هو كمية المادة مقسومة على الحجم مضروبة في التركيز ديال الماء. التركيز ديال الماء هو ان أربعة اون إكيليبر مقسومة على في، الكل على ديال الحمض فوا ديال الكحول. هذه هي عنده هو ان ديال الكحول اشنو عنده؟ عنده ان اثنان اون إكيليبر مقسومة على في، لأن التركيز كيساوي ليا كمية المادة على الحجم، مضروبة في ان واحد اون إكيليبر مقسومة على في. غنختازلو هنا عندنا في مع في غتولي في او كاري، وهنا عندي أيضا في او كاري. اش غتولي عندي؟ غتولي عندي هي ان ثلاثة مضروبة في ان أربعة اون إكيليبر، هذه أيضا اون إكيليبر مقسوم على ان جوج مضروبة في ان واحد. والقيم ديالي عندهم راهم باينين، يعني كتساوي ليا هي 0.28 مضروبة في 0.28 مقسوم على 0.18 مضروبة في 0.11. إلا حسبتو هادي غتلقاوها هي ك. صافي، دونك عندي ثابتة التوازن المقارنة بهذا التفاعل هي ك تساوي ليا 4. دونك من بين التراكيب اللي كنستعملو في التفاعل ديال الأسطرة، من بين التراكيب اللي كنستعملو في التفاعل ديال الأسطرة والحلماء هو التسخين بالارتداد، يعني التركيب ديال التسخين بالارتداد. ها هما المعطيات ديال هذه عندي، تعطى في سنة من السنوات السابقة في امتحان وطني ديال العلوم الحياة والأرض الاس بي تي. وهذا فين شفناه في التصنيع في الجذع مشترك. إلا تذكرتوا سبق لينا وشفناه في الجذع مشترك، واشنا هما الدورين اللي كيقوم بهم؟ جوج ديال الحوايج. هي كيسرع لي التفاعل اللي نعقل عليها انه يقوم بتسريع التفاعل ياك، والحفاظ على كمية المادة من الضياع، والحفاظ على كمية المادة من الضياع ديال المتفاعلين. صافي، دونك التسخين بالارتداد عنده جوج ديال الحوايج، عنده جوج ديال الدورين اساسيين اللي هما كيسرع لي التفاعل ويحافظ على كمية المادة من الضياع. نتمنى نكون توفقنا في الإجابة على هاد الأنشطة.